مجهود نتاع دولة ماشي خدمة لنقل خاص، ماهوش خدمة النقل العام، وعملته النقل الخاص على حساب النقل العام، وهذا تعمل اما عن قصد ويا خيبه المسعى وقت يبدا عن غير قصد. برشا عباد يظهر لهم اللي النقل الخاص هو خاص ما عندهاش تدخل فيه الدوله، ناسين حوايج هامه، انه ما ثماش نقل خاص من غير وجود الدوله. كيفاش؟ les concessionnaires اللي يجيبوا في الكراهب هذوما جابوهم باش يجيبوا فيهم بال devise. ال devise شكون عملها؟ عملها الشعب التونسي، مجهوده وخدمته، المجموعة الوطنية خدمت وتعبت وعملت باش تدبر الطرف devise. لو كان ماشي الشعب التونسي والمجهود نتاعو اللي وفر طرف ال devise هذاك، ما نجمش ال concessionnaire يجيب كراهب. donc في النهاية شكون؟ الدولة قاعدة تساند في القطاع الخاص وتساند في الجماعة هذوما. لو كان مش الدولة تبني في القناطر وتعمل في الدرشنو في الكياسات وتوسع وتعمل باش تتعدى اكثر كراهب، على خاطر الكراهب كثرت وكذا، ما كانوش القطاع هذا نجم يزيد ينتعش اكثر. فالقناطر اللي تعملت، تعملت للي ما عندوش كرهبه، اللي يترجل، اللي يمشي على سويقاته. هو تعملت بالكراهب خدمة لشكون؟ خدمة لها اللوبي نتاع الكراهب باش يزيد يتوسع. ما جاش يوجدنا ثنية نتاع مترو جديدة، سكة جديدة نتاع مترو ولا RFR جديد، لا، نجيو في القناطر ونزيدوا في القناطر ونوسعوا في الكياسات ونعملوا في درشنو. هذا اش نعمل فيه؟ خدمة ليش؟ خدمة للكراهب، وتشجع على النقل الخاص ومخلي النقل العام، وما عملت حتى مجهود في النقل العام. والسكه الحديدية كما خلتها فرنسا نقصت حتى على اللي خلتها فرنسا الاستهلاك نتاعها وتلاشات وتعملت. ثم منطقة باش لازم نقعد نذكر، les rails جاو في 2012 مطيشينها لتوا ولا تحطوا في بلاصتهم نتاع السكه، على اساس انه باش يجدوها ويعاودوا يرجعوا الخط كما هو. علاش الناس تتلز باش تمشي تاخذ الكراهب؟ خاطر ما ثماش قطاع عام اللي هو محترم، اللي في وقته، اللي تطلع في ظروف طيبه، ظروف ادميه. الترينوات ما نعرفوش الوضعية اللي فيها سنين الله. شنو اللي تعمل؟ شنو اللي المتروات ويني؟ فات انتهت. ثم خطوط تمشي بعربه وبزوز وقعد تستنى حتى اللي تجي. هذا اللي المفروض ان تحل المشاكل، وين هذا الجهد اللي لازم يتعمل نتاع الدوله؟ وهنا وقت اللي نتداين على خاطر الحكايات هذوما ما يسالش. خلي انا بالنسبة للكيران في اي بلاد، اي بلاد تمشي للصين، تمشي للهند، تمشي لدراوين، تاخذ ماركة نتاع واحد وتجي على الاقل تركب هنا في انتظار انك تعمل نسبه ادماج اكبر. ركب يا سيدي، على الاقل تخلق شوية مواطن شغل، تنقص في الكلفة وشوف حاجة البلاد كلها، يعني مركزيا وجهويا مش محتاجه الكيران. يعني هذا ما ثماش حتى جدية في موضوع، والناس ما حاسبها حتى حد.